والصلاة على من لا نبي بعده والصلاة على من لا رسول بعده والصلاة على سيد الأنبياء والصلاة على سيد الرسل والصلاة على خاتم الأنبياء والصلاة على رسول الله والصلاة على نبي الله والصلاة على حبيب الله والصلاة على خليل الله والصلاة على سلطان الأنبياء والصلاة على خير الأنام والصلاة على خير الرسل والصلاة على خير الهدى والصلاة على خير البراء والصلاة على خير الخلق والصلاة والسلام على سيد الرسل والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وصل عليهما تعاقب الليل والنهار وصل على محمد وعلى آل محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة وجزى الله عنا محمدا وجزى الله عنا محمدا ما هو أمر ويا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم